السلام عليكم. كما راكم تشوفوا بلي نحضروا المقابلة هذه ظروف مليحه. كل la semaine كامل حنا نحضروا لهاد ال premier match تاع المجموعة هذه. لازم نكونوا concentrés bien ورانا واعيين بهذه المسؤولية هذه اللي تستنى فينا غدوه ان شاء الله. الغيابات تاع اللاعبين اثرت فيكم ولا؟ نعم، عندنا 25 joueurs في الفريق، علاش تاثر علينا الغيابات؟ وين déjà وين كانوا غيابات و deux matchs الاولين وين تاهلنا ضد فرق قويين malgré وين كانوا les absences، mais المدرب راهو على بالو واش عنده في الفريق. مادام عندهم licence في شبيبة القبائل، صافي راهم واعيين بالمسؤولية تاعهم، وكي يلعب اللاعب في شبيبة القبائل على بالو بلي عنده طموحات كبار. حاجة ما راح تاثر علينا des absences هذوما. Commencer la phase des poules par une victoire, c'est un objectif. On sait que jouer à domicile le premier match est un atout. C'est vrai، لازم ان شاء الله demain ان شاء الله لازم نديروا، لازم علينا les trois points يقعدوا في premier novembre باش نسهلوا المهمة تاعنا ان شاء الله pour les autres les matchs الجايين. نبيل سعدو، match très important مع جمهور شبيبة القبائل اللي عنده بزاف ما جاش المدرجات. على بالك بالك راكم حاسين بالمسؤولية اكثر من الوقت اللي فات؟ الجمهور اشتاق من الجمهور ديالنا واشتاق اللاعبين ديالو. احنا كما نقولوا demain ان شاء الله احنا نطلبوا منهم يجيو بقوه. احنا رانا حابين يكونوا باش يبوسيو اللاعبين هذوما، نطلبوا منهم ما يوقفوا الضغط كبير على اللاعبين، manque d'expérience تاع la plupart des joueurs تاع في هاد الدورة هذه تاع البطولة الافريقيه. ما عندناش لاعبين اللي à part deux joueurs ولا trois joueurs اللي لعبوها، راه les autres joueurs انا واحد من الناس ما لعبش jamais لحقت les poules ولا. mais حنا نطلبوا من الانصار ديالنا لازم يعرفوا بلي اللاعبين ديالهم كما قلت ما عندهمش expérience في هذه البطولة الافريقية هذه، لازم يعاونونا. مقابله فيها 90 دقيقه، مقابله كيما هادو ما تحوس على les trois، ما تحوسش على des buts ولا. حنا l'essentiel 1-0 ولا 2-0، l'essentiel les trois points اللي كانوا في زيرو. ضيفة محمد سعيد في la salle de conférence بوناب ومنزو نوفمبر تمدينة تيزي وزو.